فاش كتهضر معها قبل الفطور. السلام عليكم يا أختاه. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته يا أخي. كيف حالك يا أختاه؟ أنا بخير الحمد لله، وأنت؟ أنا الحمد لله. أستري ساقك يا أختاه. كيف رأيتني؟ إنه الإحساس يا أختاه. ماذا تنتظرين يا أختاه؟ أنتظر أذان صلاة المغرب يا أخي، وأنت ماذا تنتظر؟ أنا أنتظرك من وراء صلاة المغرب بحول الله. قلب علي وستلقاني. تهلا في نفسك يا أخي. هيا اقطعي يا أختاه. كلا، اقطع أنت يا أخي. لا، les femmes d'abord. اقطعي أنت أولا. حسن، سنحسب عند 3 ونقطع. 1. وملي كدوي معاها من وراء الفطور. واش الكبيده ديالي ça va حبي توحشتك. وفين كاليميرو؟ راه تنتوحشك. واش كديري؟ اوالو يلاه سيري تغسيل ديال الموان وجالسه تنموديفي في وجهي دابا. اجي ما بقيتيش تبغيني. وعلاش؟ ما بقيتي تقول حتى شي كلمة زوينة، ما فهمتش انا مالك. وين على يا بنت الله يعطيك شي مصيبة في هاد النهار الزين ديالي. تبغيني. واجي كيفاش؟ انا راه غادي للبيار، غنشوفك ولا لا؟ معلوم. صافي انا غنسبقك الحبيبة ديالي، وشوفي لبسي ديك البيجامه ديال النمر صافي، وجيبي لي كارو ولحقي عليا عند بودريس. ميزي راني جاي عندك. بنت الحرام واعرة واعرة الدري ديالي واعرة. الشيطان.